where name equals Fatih. Okay? It's a special language for XQuery to query XML files. Okay? It's fun. كثير شبيهة من ال Perl على فكرة بال dollar sign. هل فيكم بعرف ال Perl؟ أنا مش متذكر هل الترجمة Perl. بعد كمان فرصة على Linux و Perl، يعني تطلع بتحط على XML و Linux و Perl، يعني it looks good on a CV. Okay, XML tools رح نحكي عنها. Anyways، في كثير شغلات نحكي عنها يا شباب. So 5 ل 5 ساعة بدنا بسرعة. ف next week أنا لي بس معكم 5 لقاءات، يعني I need to get to the point. أنا رحت على الدكتور مصطفى ولسه عندي 4، هاي راح. لا ما هو قال لي ممكن أعطيك كمان لحد كمان وحدة. بدي تروح تقول جزيل. Otherwise دكتور مصطفى بعدين تعرف بقول لك ايش تعلمتوه. أنا بدي توسخوا إيديكم بال.